ما بنفهم، ما بنحس. مين ليلى حبيبة الشامي؟ في كثير بنات طلعوا قالوا أنا ليلى وأنا ليلى وأنا ليلى. حبي أنا ليلى. إيه؟ أنا ليلى. هو ما في ليلى؟ لا طبعا في ليلى. كان في ليلى؟ كان في عندك حبيبة اسمها ليلى؟ Yes. وينها؟ بس مش اسمها ليلى، سميتها ليلى. سميتها ليلى. ايه لأنه أنا هيدي شو هيدي؟ هيدي حكاية، هيدي قصة غرام وقلب مكسور؟ تقريبا خزان أحزان يعني. ليه؟ خزان أحزان. خزان أحزان. اسم غنية. اسم غنية خزان أحزان. خزان أحزان. ايه. ايه قصة صارت معي، كنت صغير، ما كنت لساتني صغير يعني، قديمة كثير القصة. ايه. بس اضطريت سميها ليلى لأنه أنا من مجتمع محافظ وما فيني أقول علنا إني أنا فيني أحبها. أوف. ما فيني أحبها علنا. بس انتبه، عم تفتح المجال إنه كل يوم يطلع وحدة بنت تقول أنا ليلى المقصودة. يعني أنت عم تيجي تقول كلهم كذابين، ما في أصلا already ما اسمها ليلى. لا بس أصلا ليلى صارت بمحل ثاني وبعيدة عن تجوزت؟ نص. من هون لهون. شو تزوجت؟ نص تزوجت، خاطبة؟ خطبت. خطبت. صارت بمحل ثاني وبعيدة عن هذا المجتمع وعن هذا المكان. Okay. أنا ما بعرف أخبارها. بس ما بتعرف أخبارها. طب أنت اليوم بطمن الصبايا، أنت مغروم؟ عندك حدا؟ لا، وحداني. وحداني؟ خزان أحزان. عم بتفتش على حدا يا كبير؟ صراحة. كيف كيف مواصفات فتاة أحلامك؟ بتعرف تطبخ مفركة بكوسة بس. في شيف أنطوان إذا ليك مفركة كوسة بيض ونقر كوسة، يعني هي هي؟ فيك تعملها مع بيض، هي أحيانا فيك تعملها بلا بيض. بلا فيك.